ويا كاربي احكي لكم على العصا السحريه. هاي ايش قد سعرها كاربي؟ هاي سعرها 5000 حبيبي. 5000 دينار. بس باوعوا العصا السحريه ايش قد حلوة حتى ترجع. يا شباب، هنا ترجع منها. عاشت ايدك. هاي مشهور 20 يبيعون، احنا هنا نبيعها 5000. 5000 دينار بس سعرها، مو؟ هذا مو الفقراء يعني. شنو شيء مميز بعد عندك ثاني؟ هاي ايش قد سعرها هاي؟ هاي 5000، هاي اللي يطبقها للاخر ياخذها ببلاش. 5000 دينار، اطبقها للاخر ياخذها ببلاش. الليزر، اي. هاي القوية قدامكم عند كاربي. لا، طبقها اللي جاي ياخذها ببلاش. ببلاش. ياخذها ببلاش، طبقها الاخير، هذا تحدي من كاربي، ياخذها ببلاش. التالي ويا كاربي اللي سعرها ايش قد كاربي؟ هاي سعرها؟ هاي سعرها 8000. 8000 دينار سعرها. تخليها بالتكتيك، واحد يسلفك هاي. سوق الفقراء مال مريدي عند كاربي. باوع ايش قد حلوة، ب 8000 دينار بس. بسطيه هنا بسوق مريدي، سوق الفقراء. لما ادليكم على كاربي وهاي البسطيه مالته كلش.